ودوقا دوقا بشوية دوقا دوقا. نفسي توري على الحياة دابا اللي كاينه، البطالة وداك الشيء، تنبغي نفسر عليها بطريقة الهندام ديالي، تصفيف الشعر. قالوا قالوا دوقا دوقا بشوية دوقا دوقا. بابا عسيلة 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 بابا عسيلة. اي واحد كيفكر فيها وسط هاد، اي انسان مغربي ودم مغربي كيفكر يهجر بلادو، واخا هكذا كيهجر بلادو تبقى فيه المعزه ديال التراب ديالو، بان ارض الاجداد وارض الحفاد وارض الوالدين، باننا حنا واخا كتهجر بلادك تتبغي ترجع لبلادك. ولكن علاش نبغيو نهجروا بلادنا؟ حيت ما تلقاوش بلادنا هذاك الشيء اللي بغينا. قلنا شوية على ال style ديالك دابا، علاش اختاريتي ال style هذا؟ علاش اختاريتي ال style هذا؟ ال piercing كيعجبني ال style ديال البانك، كيعجبني البانك. حتى كتسمطوا البانك بزاف. موسيقى ضروري. واش الموسيقى هي اللي اثرت على ال style ولا ال style هو اللي؟ واش حيت كتسمط البانك غدير style punk، واش كتسمط الريغا غدير راب؟ لا، باغي نعيش فهمتيني داك ال domaine ديال البانك. عيشه street. عيشه street. كيبقى يشوف فيك بنادم واحد النظرة مغايرة، ولكن حنا راه علاقة مع ديك النظرة، خليه يشوف ياخذ راحته، فهمتي؟ كياخذ شي هضره شي. هي كاين اللي كيقول لك كدا وسروالك وهادي واش مشعكاك فهمتيني، ودير زهاكا ودير piercing ودير هادي، ولكن داكشي ما كيهمش. علاش؟ المظهر ديالو كنشوفوا واحد لابس زين وسبرديله، لابس عادي، كيشوفك نتايا لما لابس بحالو، كيشوفك نتايا كأنك صعلوك، كأنك نتايا شفار، نتايا كيشوفك كأنك نتايا خارج على الإرادة، كيبان ليه ديما باللي هو أحسن منك. بشوية دوقا دوقا. هنا في الصويره بنادم عايش كما نقولوا libre، لان راسو libre، اما اللي كاين شوية بنادم باقي عنده عقلية تقريبا ناقصه. هذا دابا تيشوف داير شعر ولا كذا، هذا كابر في الغابة، مالك ما عندكش الوالدين، وجاي بنادم عادي. لا عادي تهيبه مع بنادم. حنا كل عام تنجيو نحضروا في ال festival ديال قلنا، تيجمعوا جميع ال style هنا، صحاب ال hip hop، ال reggae، ال punk، ال metal، grunge، كلشي حاجة. قول لي le look ديالكم دابا، style rasta شوية بانك ياك؟ علاش اختاريت هذا le look؟ واش كتصنتوا الموسيقى اللي عندها علاقة مع le look؟ اصلا انا كنت مزك موسيقى البانك، و à part موسيقى البانك كيعجبني الريغي، فهمتيني؟ فهمتي؟ درت les mélanges بين الريغي والبانك. تيراو برصاص الموت اللي مات ما مات حقو فار وما رجع لدارو. من سن المراهقة بدات في التحول في نطاق اللباس ديالي، في الشكل ديال الشعر ديالي، في الوجه ديالي. كنحاول ما امكن تقرب les stars بعد اللي كيكونوا النجوم واللي كيكونوا القدوة ديالي. Marquise, non? Vous fumez? Ouais. Ouais. Oui, oui. Oui. Quelle marque? Des Gauloises blondes. Camel. Marlboro. Pas de marquise? Non, non. Impossible. Pourquoi vous fumez pas des marques marocaines? Parce qu'à ce qui paraît, Marquise et Casa Sport, c'est pas des bonnes cigarettes. Marquise, c'est pas de la bonne qualité, je crois. Et les Casa Sport? Copains qui en ont déjà fumé, ils trouvent des morceaux de bois. Je crois que c'est de la bas de gamme. Non, on les achète juste pour rouler du shit, en fait, c'est ça. Contraceptif marocain, vous en connaissez? Non. Manix. Bien sûr. Vous utilisez des contraceptifs? Non. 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 Pas pour le moment. Non. Non du tout. Ouais. Tu prends quelle marque? Durex. Durex. Quand tu vas en pharmacie, tu demandes comment? Je veux des Durex. Mais c'est pas moi qui les achète. Ah, tu envoies quelqu'un? Mon chauffeur. الواط. من ناحية الواط فيه أنواع. وهاد الأنواع هادو كل واحد مختص بالواط ديالو. وشنو هو الاختصاص ديالك انت؟ يعني أنا اختصاص ديالي أنا باحترام. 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 سولنا الدريات كيقول لنا الطريقة اللي كتصدق هي اللي باحترام. فعلا. وهما نيت كيقولوا ماشي ضد الواط. كاين اللي كيقول لك كاين طريقة اللي يهضر معاه يهضر مزيان يقول شي هضرة زوينة، والطريقة الباسلة راك عارف. يعني من ناحية الهضرة الباسلة يعني منضمي للدريات الباسلين. ومن ناحية الهضرة المحترمة منضمي للدريات المحترمين. أغلبية الدراري كيبغيو حاجتهم فرو فرو فرو. اختي كيتبسلوا عليك الدراري في الزنقة ولا والو؟ قولي لنا. عادي. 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 وشنو كيعجبك الحال ولا ما كيعجبكش الحال؟ صراحة. لا ما كيعجبنيش الحال. حتى مرة ما كاين شي هضرة اللي تقدر بعض المرات؟ بحال شنو تسمعي؟ شنو الهضرة اللي زعما تعجبك؟ لا كان شي beau gosse. يدوي معايا في الزنقة ما ندويش معاه. واخا كيما بغا يقول. كيما بغا يقول. ما واخا يقول لك شي شعر ولا شي حاجة مزيانة. سوقو هذاك الشعر، حيت شعر عليا انا شعر على واحد اخرى قبل مني. ودابا ملي كنسولو الدراري كيقولوا يشعروا في الزنقة. حنا اصلا كنسولو الدراري كيقولوا راه كتصدق وهادي وهادي، كيفاش كتصدق؟ والدريات كلهم كيقول لك لا لا انا ما نهضرش معاه ما نجاوبوش. لا الدريات كيجاوبوا كاع. كيجاوبوا، كاين اللي كيجاوبوا كاين اللي ما كيجاوبوش. الطواط جاري معنا في الدم، العروق المغربية جاري معنا الطواط. صراحة الا ما تلوطتيش في صغرك تولي ملوط ولا متلوط في كبرك، اللهم تلوط من هديك صغير. انت كيفاش دابا شنو الطريقة مريقله ديال الطواط؟ الطواط كتكون جاية كتقول لها بس بس حبيبه حبيبه الاو الاو الاو. الطريقة الخاصة ديالك تلوط على حوا. على حوا كيفاش كتقول؟ صافي الحبيبة لاباس عليك كلشي بخير. كتصدق؟ كتصدق الطريقة. كتصدق. شنو قول لي واحد النسبة مئوية ديال الدريات شحال تقريبا على 10 دريات شحال من وحده كتصدق مع اللعب؟ plupart كلشي. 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 اغلبية الدراري كيبغيو حاجتهم فرو. كيصدقوا والله. ودابا مثلا دابا كنشوفوا مع شي دريه بنفس الطريقة اللي قلتي تبقى هي سالته هاربه ما كتبغي لا تجاوب. لا تمشي توقف صح تهضر معاها مالها شنو فيها؟ صح. تركب l'affaire مالها. شنو دغيا كتقول؟ تموت انت تتكفت تما كاع صاحبي. دابا ولا عندك فايت سميتو دردك كاع غلاضهم من اللور ماشي مش ياك ما دارتك ما مسلكاش. لا لا كاينش خمسة عندك ودير فيها. معلم. كاين دريات كيتلوطوا. كيفاش كيتلوطوا الدريات؟ كيفاش كيتلوطوا؟ كيف بالهم الدري كيبقاو تابعينهم بعينيه كيبقاو المهم ماشي كيبقاو كيطيح بلا هضره بالعينين. الوار الوار ولا موضة شي الوار ولا موضة. شوف اختي اجي نهضر معاك عجبتيني. اشي انا ابا عدو هري وعدو محلابه دوري نشوفك دوري. بعناهم كاملين انا ريال.